الرحمن الرحيم. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات
وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزي كل نفس بما كسبت كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزي نفس بما كسبت ولتجزي نفس بما كسبت وهم لا يظلمون وهم لا يظلمون ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.